اليوم غادي نتعلموا فعل مشى يمشي. انا مشيت في الماضي. مثلا انا البارح مشيت عند صاحبي. انا البارح مشيت عند صاحبي. في الحاضر انا غادي عند صاحبي. انا غادي عند صاحبي. حنا غادين الخدمة. حنا غادين الخدمة. هي غادة عند صاحبتها. انتي مشيتي للخدمة. واش مشيتي للخدمة؟ كنمشي كتستعمل في الحاجة اللي كدير باستمرار. مثلا انا كنمشي la salle كل نهار. انا كنمشي la salle كل نهار. سير امر. سير، سيري، سيرو. مثال سير بحالك، ماشي انت ولا انتي، هادي سير بحالك، سيري بحالك، سيرو بحالكم، نتوما اجيو ما تمشيوش. كنت غادي البارح la salle وتلاقيت معاك. انا مشيت، ولكن انت راه ما مشيتيش، انت يلاه غادي. انا مشيت، انا مشيت، انا مشيت. اليوم غادي نمشي للخدمة معطل.